بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، صلوا عليه حضار. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. وصفتنا لنهار اليوم فريكاسي. فريكاسي أكلة تونسية، يعني نحيو خاوتنا التوانسة، يعني رائعة من أروع ما يكون، وصفة صيفية يعني توالم للبحر وهما يبيعوها في البحر عندهم بزاف كيما حنا عندنا les beignets في البحر، يعني روعة خفيفة بنينة، même الحشو تاعها اقتصادي، يعني من أروع ما يكون. نتمنى إن شاء الله الوصفة تاع اليوم تعجبكم. نبداو بسم الله على بركة الله في الوصفة. هنا عندي كاس حليب، عندي نص كاس ماء دافيين. دائما الماء والحليب اللي نعجنوا بهم العجائن تاع الخميرة لازم يكونوا دافيين. عندي مغرف سكر، مغرف خميرة. الخميرة والسكر دائما يتماشوا مع بعضهم. نخلطوا هكا بال fouet. وهنايا ندير الحبة تاع البيض، انا الحبة تاع البيض تاعي صغيرة، يعني même الا كانت الحبة تاع البيض تاعكم كبيرة معليش يعني تقدروا ديروها. انا درت نص مغرف تاع الملح، ونديروا الزيت، نديروا 4 مغارف تاع زيت، نخلطوهم هنايا، نخلطوهم مليح حتى يتخلط لنا هذاك البيض مع الزيت والحليب كامل هذوك اللي درناهم. وهنا نبدا ندير الفارينه مع نص paquet تاع خميره كيميائية. هنا الا دوبليتو المقادير، حبيتو تدو quantité كبيرة معكم للبحر ولا ديروا 2 كيسان حليب وكاس ماء ودوبلو كل حاجة، ديروا ال double. الحبة تاع البيض برك اللي ما دوبلوهاش، خلوها حبه معليش، وديروا خميره، ديروا paquet كامل. هنا نبدا نخلط انا مع الاول، شوفوا كيفاه نخليها جارية ونخلطها شوية. هذه العملية راح تساعدنا باش تخرجنا العجينة مدلوكه كيما نديروا الخفاف. باش الفريكاسي تاعنا يجونا خفاف، يعني غير شوية برك ونكملوا نطموها، يعني ساهله ماشي ما فيها حتى حاجة واعرة ولا. راني نقي في يدي باش نكمل نشوف الفرينة ولا نزيد ولا لا لا، خاطر كي تكون يدك تتلاصق هكاك وتبدا يدي تعجني، العجينة اللي في يدك تلصق مع العجينة الاخرى، تبان لك باللي راهي مخصوصة بزاف، وتبقاي تزيدي لها حتى تنشف بزاف. هنا نقي قبل يدك باش تكملي تعجني. هنا خليتها تتلاصق، شوفوا هنا تتلصق لي في ال plan de travail وتلصق لي في يدي. هنا خليها تتلاصق وحطيها فوق ال plan de travail تاعك، وبداي ديها وجيبيها، ديها وجيبيها كيما راني ندير انا هكا، وما تكثري لهاش الفارينه، تبداي ترشي في الفارينه وتعاودي باش ما تلصقلكش تيبسيها، لا لا ما ترشيلهاش الفارينه، ديها وجيبيها غير الا كانت لصقت لك في يدك ولا تعاوني يدك باش تنقى هذيك معليش، بصح ما تبقاش تزيدي في الفارينه حتى تنشفي العجينة. هنا خلاص درتها في ال récipient اللي عجنت فيه، درت لها شوية زيت باش ما تلصقش وغطيتها وخليتها خمرت. شوفوا انا كيفاش خمرت لي. من بعد نحطها فوق ال plan de travail. هنا كي تكونوا دهنتوها بالزيت ما ترشوش الفارينه، خاطش هذاك الزيت راح يساعدكم بلي العجينة تاعكم ما تلصق لا في ال plan de travail لا في يدكم لا في ال moule. بصح الا ما درتوش الزيت في يعني مثلا نسيتو خمرتوها هكاك، هنا تتطلب منكم تبقاو غير تزيدوا في الفارينه خاطش تلصق لكم فوق ال plan de travail، ومن بعد تنشف لكم العجينة. ومن بعد راكو عارفين العجينة اللي نشفناها بالفارينه كيفاش تولي، يعني تولي لاستيكي، تولي تنجبد، ما يجوش كامل كيف كيف. هنا خيرت الطابع تاعي، خيرت يكون هنا. شوفوا هنا بانوا لي انايا باللي صغار، بصح كي قليتهم جاوني الله يبارك كبار، والداخل يرفدوا الحشو ما شاء الله. نتوما يبانوا لكم صغار ما يرفدوش الحشو. درك تشوفوا انا الكمية تاع الحشو اللي درتها حتى ما كفاتنيش باش نعمرهم كامل. شوفوا هنا كيفاش مساعدتني، ما درت لها لا فرينه لا والو، وشوفوا ما يتلصق لي لا في يدي لا في ال plan de travail، نرفد فيها بكل سهولة. هذه العملية تاني ديروها تاني مع les beignets باش ما تبقاوش تزيدوا في الفرينة. هنا كنت مفرشت لهم طريشنه فوق السنيوه ونحط فوقها، وحتى كملتهم كامل باش عاودت وليت نقلي فيهم. لازم يخمروا شوية. مرة ثانية كي تشوفوهم خمروا طلعوا على اللي كما طبعتوهم باش تبداو تقلوا فيهم. بداو بالسنيوه الاولى le temps اللي الاخرى تكون تخمر. شوفوا الله يبارك هنايا راني نقلي فيهم هنايا قدامكم. شوفوا الله يبارك كيفاش راهم يطلعوا معايا حتى بلا ما ندير لهم الزيت. ولا شفتوا حبات ما طلعوا لكمش ديروا ارموا عليهم الزيت، معليش عادي. انا حبات ما كانوش يتنفخوا كنت نرمي عليهم الزيت، وحبات كانوا يطلعوا وحدهم. شوفوا انا حبه اللي نرميها ما نركزش كامل معاها، نركز غير مع اللي قبلها باش نطيبهم على الجوايه وهي تتنفخ وحدها. شوفوا كيفاش راهم يطلعوا الله يبارك. شوفوا ما شاء الله راهي كل حاجة واضحة قدامكم، ما راني مخبيه عليكم والو. le temps اللي نرمي الحبة الاخرى نروح الاولين اللي راهم تنفخوا باش نطيبهم على الجوايه، تكون الاخرى طلعت لي ما شاء الله. شوفوا غير نشوفوها طلعت تمتم نقلبوها ونبداو نقلبوا فيها على الجوايه الاخرين باش يطيبونا كامل. وهاي ال quantité انا اللي خرجت لي، والله خرجت لي كمية ما شاء الله. شوفوا الله يبارك. هذوما العجينة اللي كانت تبقاو لي، دوك les chutes اللي كانوا بقاو لي كنت شكلتهم غير بيدي هكا des boules، وحليتهم غير بيدي ماشي بالطابع، وقليتهم جاو شوفوا شحال جاو كبار الله يبارك. واش يعمرهم ما ديروش الفريكاسي كبار، خاطرش قد ما تعمروهم مش راح يتعمروا. الفريكاسي لازم يكونوا صغار، خاطش هكاك صغار ويرفدوا الله يبارك الحشو. نتوما تقولوا ما يرفدوش، بصح كي تبداو تعمروا فيهم يعني والله غير يرفدوا ما شاء الله. شوفوا الله يبارك هنايا كيف راني نفتح فيهم كامل معاكم. شوفوا كيف مازالهم هكاك منفخين كيما حطيتهم. شوفوا يعني هذه العجينة تاعي من اروع ما يكون، رائعة. جربوها ورجعوا لي الخبر، يعني تجوكم كامل منفخين، حبه ما تبقى لكم مبلاطيه. هنا جبت الحشو اللي راح نديروه. هنا غليت حبيبات بطاطا واحد الكيلو هكاك. نتوما كثروا بطاطا الا كنتو عندكم غاشي ولا ديروا بطاطا من كيلو حتى الكيلو وشوية، خاطرش قد ما تعمروهم ما يبانش فيهم الحشو، يجوا لازم يكونوا معمرين. هنا كنت قطعتها مربعات وغليتها هكاك مقطعه، ما تغلوهاش حب حب، غلوها في الملح ومن بعد تصفوها. لازم تتصفى مليح، لازم تصفى واحد نص ساعة وهي تقطر في الكسكاس. ومن بعد درت لها زيتون dénoyauté هذاك اللي مقطع، وزيتون الكحل كنت قطعته، درت لها البيض مغلي المعدنوس، وندير لها ال thon تاع الزيت. لازم ال thon، لازم les fricassées بلا thon ماشي فريكاسي. درت لها انا 3 بايط تاع ال thon، وديروا لها la mayonnaise، لازم تتخلط مع la mayonnaise باش تلمها شغل، باش تولي هذيك البطاطا مع هذوك les ingrédients كامل اللي زدناهم لها باش يكونوا ملمومين. خاطر لو كان تخلوهم هكاك ما فيهاش la vinaigrette، هذه ماشي شلاضه، راح يجوا مزربعين ومن بعد لداخل الحبة ما يجوش شابين، ما يشدوش رواحهم. لازم la mayonnaise باش تشدهم. هنا كنت راني نصفي فيهم كل باطا نصفيها من الزيت. شوفوا كيف خلطت، يعني انا ذقت على الملح جاتني روعه، جات بنينه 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 بنينه، يعني كيما راهي هكاك تنتكل روعه. وكنت جبت هنايا شوية فرماج، كنت جبت معايا، جبت الهريسه كنت جريتها بشوية ماء، وجبت شوية بيض كنت خليته، شوية thon كنت خليته باش نزيدهم شوية من الفوق. شوفوا الفريكاسي تاعي شحال يجوا خفاف، شوفوا شحال يجوا فارغين لداخل، يعني فارغين سبحان الله كيفاش يجوا روعه روعه روعه. العجينة تاعي ناجحة 100%، جربوها وما تندموش. شوفوا كيفاش راني نعمر فيها، قد ما تعمروهم ما يبانوش معمرين، يعني تحقروهم تقولوا صغار بزاف، ها هو صغار نكبرهم، بصح تكبريهم لازم تكثري الحشو. شوفوا الله يبارك نحل فيهم قدامكم وراهم كامل قدامكم، ماني مخبيه عليكم والو، ما نخبي عليكم حتى حاجة. حتى لو كان كنت درت كاش وصفه وما جاتني شابه والله ما نحط لكم la vidéo، ما نحطها لكمش كامل. يعني فريكاسي هذوما تاع البحر تاع خرجات روعه. شوفوا هنا كيفاش راني نعمر فيهم، ومن بعد ندير في هما هكا يديروا لهم توانسة، خواتنا التوانسة هكا يديروا لهم الزيتون، يديروا لهم ال thon، الهريسه. هما لازم الهريسه، هما شنو ياكلوا الهريسه بزاف. شوفوا انا كنت كملت كامل الكمية تاع الحشو، وكان بقالي les fricassées هكاك ماشي محشي. يعني هذا الفريكاسي الله يبارك يرفدوا الحشو، لازم تكثروا لهم البطاطا والمعدنوس والزيت والبيض مغلي. شوفوا الله يبارك كيفاش جاو شابين présentables، يعني كيما راهم هكايا تدوهم معاكم في باطا هكا porte-manger كبيرة للبحر، تمدوهم لوليداتكم هكايا. شوفوا شحال داخل معمرين، والبنه ما نحكي لكمش والله العظيم غير من اروع ما يكون، روعه روعه روعه. شوفوا انا جبت لكم حبه من هذوك اللي بقاو اللي ما عمرتهمش. شوفوا كيفاش تجي لداخل، ما هم شاربين الزيت، ما راهم مزيتين ولا يقهموا ولا جو ناشفين. يعني الوصفة تاعي تاع العجينة تاع الفريكاسي تاعي ناجحة 100%. انا راح نقسم معكم وحده، يعني شوفوا الله يبارك كيفاش يجوا لداخل معمرين متشخشخين كيما نقولوا حنايا. بنان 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 بنان، يعني البنه روعه والله من اروع ما يكون. وهذيك الحبة تاع الزيتونه هربت ليه. يعني ولا غير راني نشوق فيكم هكا باش كامل تجربوهم وتبعتوا لي تطبيقاتكم في الفيسبوك باش نحطهم في ال groupe تاعنا تاع وصفات ام جود للطبخ والحلويات. وهذا هي الشربات، انا كنت قدمتها لهم بالشربات تاع القارص تاعي، يعني حاجة خفيفة. هذو اليامات السخانه غير تاع بيتزا، les mini pizzas ولا les fricassées ولا les sandwichs ولا يعني غير تاع حاجة خفيفة. هذو هما les fricassées تاعنا تاع اليوم تاع خاوتنا توانسة، نقدم لهم تحية. ان شاء الله نتمنى ان شاء الله يعجبوكم. الى عجبوكم ما تنساونيش ب j'aime وب commentaire باش يشجعني، واللي مش مشترك يدير اشتراك. السلام عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله. سلام.